السلام عليكم. كنعتذر بعدا على هذا الغياب اللي كان خارج على الإرادة ديالي، لأن كانت hors moi صراحةً. كانوا عندي ظروف متعلقة بالصحة. الحمد لله دابا يعني نطلبوا العافية للجميع إن شاء الله. المهم نقدم لكم راسي بأنني أستاذة ديالكم ديال ليكونومي جرادي بديعة. لي سبيسياليتي ديالي هي لو بروميي باك اي لو دوزيام باك ايكونومي. الوغ ان شاء الله هذا الفيديو هو اون كونتينياسيون بيان اون سويت ديال لا فيديو اللي قبل منه ديال لي فيناليتي ايكونوميك. دونك هاد لا فيديو كيتعلق ب لي فاكتور دو سوكسي دو لونتربريز. و بيان سور كوم فو le savez c'est une question اللي كتحط لكم في الامتحان في لا بروميير بارتي دورغانيزاسيون. من بعد لاكتيفيتي اللي كنت خدمتها معكم لا ميسيون لي فيناليتي ايتترا كتجي واحد لا كيستيون اللي هي سميتها لي فاكتور دو سوكسي دو لونتربريز. الوغ قبل ما نبداو يعني انا غادي نحاول انني نعطيكم كل كيستيون تقريبا ديال الامتحان فيها فيديو لان كتطلب ان بتي بو ديكسبليكاسيون. المهم اللي كنطلب منكم انكم ديروا لي لايك سبسكرايب. علاش؟ باش نزيد نتشجع انني نزيدكم بوكو بلوس دو فيديو ان شاء الله. الله يوفقنا ويوفقكم ان شاء الله. تجيبوا دي نوت عاليه وتكونوا مرتاحين وفرحانين ان شاء الله يا ربي. هادشي اللي كنتمناو لكم. الوغ نبداو ان شاء الله على بركه الله. يعني لي فاكتور دو سوكسي هما شنو هما الاشياء اللي خلاو هذيك لونتربريز انها كتنجح. كيف ما شرحت لكم في لا فيديو اللي قبل، ما كيعطيوكمش اون انتربريز اللي هي ما ناجحاش، ما كيعطيوكمش اون انتربريز اللي هي ما عندهاش واحد لو شيفر دافير طالع، اللي ما عندهاش واحد لا كومبيتونس، اللي ما عندهاش داكور. هذه ما يمكنش مستحيل يعطيوكم في لو كا براتيك ديال لورغانيزاسيون اون انتربريز اللي هي ما ناجحاش او عفات فايت او عندها خلل بزاف ايتترا. الوغ اذا خصكم تعرفوا بان لونتربريز هي ناجحه قبل من اي حاجه. دونك لي فاكتور دو سوكسي كيتعلقوا بال شنو هو اللي خلى لونتربريز انها توصل لهاد النتيجه اللي هي النجاح ديالها. باغ اكزومبل لو شيفر دافير. الى شيفر دافير مثلا واحد لو شيفر اللي هو كبير. الوغ شنو هو اللي خلاها الاشياء اللي خلاتها انها توصل انها تحقق هذاك لو شيفر دافير، او انها يوليو عندها دي كليون بزاف، ان بورتفوي كليون اسي غران، ou bien يكون عندها une part de marché assez grande. دونك شنو هما سي سا لي فاكتور دو سوكسي، شنو هما اللي خلاو. دونك شنو هو لو بروبليم اللي عندكم هنا؟ سي كو vous confondez aussi entre les facteurs de succès et le diagnostic interne. Le diagnostic interne اللي غيجي مورا هذا الفيديو ان شاء الله بروشينمون، ما غاديش نتعطل عليكم فيه. دونك لي فورس ديال لونتربريز مع لي فاكتور دو سوكسي. اذا اول حاجه خصكم تعرفوها بان لي فاكتور دو سوكسي كنتعلقوا على الماضي، كنتعلقوا او كنهضروا باردون على الماضي ديال لونتربريز، لو باسي. داكوغ؟ اذا ما تخلطوهوش مع لو دياغنوستيك انترن، لان لو دياغنوستيك انترن هو كيشرح لينا لونتربريز ديك الساعه شنو عندها. لو شيفر دافير عندها النومبر دو كليون اكس، عندها نومبر دو part de marché, etc. Donc, كيشرح لنا la situation ديالها. Mais les facteurs de succès, ce qu'a ramené l'entreprise, ce qu'a aidé l'entreprise à avoir ce succès-là, ou bien cette réussite. Voilà, très bien. Donc, ce qu'a ramené l'entreprise, ديما كنهضروا على كنقلبوا في لو كا براتيك على لو باسي اللي خلاه. La première des choses اللي كنصحكم بها وهي c'est une réponse اللي هي gratuite encore، هي l'expérience، l'effet d'expérience. إذا هي كتبت لكم l'expérience. كيفاش انا عطيني دو فاكتور دو سوكسي في الامتحان، اش كنقلب؟ لا بروميير باج اللي فيها لا بريزونطاسيون ديال لونتربريز، نتوما كلكم عارفينها، فيها الطابلو، فيها لا كرياسيون، فيها لاكتيفيتي ايتترا.
كيف ما قلت لكم لاكتيفيتي حتى هي كيعطيوها لكم سي غراتوي. كنمشي نقلب على لا دات دو كرياسيون دو لونتربريز، لا دات دو كونستيتيوسيون. صافي. اذا دات دو كرياسيون امتى تكريات هاد لونتربريز؟ الا فاتت غير 5 سنين راه عندها ليكسبيريونس. داكوغ. وغالبا كيعطوكم 10 ans، كيعطوكم 20 ans اتسيتيرا. اذا هذا كيأكد بان لونتربريز عندها ليكسبيريونس، وليكسبيريونس هي parmi les principaux facteurs de succès de l'entreprise. يعني نتوما غتقلبوا عليها، اعطوني الفاكتور دو سوكسي وبلاتي نمشي نقلب في لا بروميير باج او بيان في لو بروميير دوكيمون او بيان لو دوزيام دوكيمون امتى تكريات لونتربريز. غالبا كيعطيوها لكم في بروميير دوكيمون امتى تكريات، لان تما فين كيبريزونطيو لكم لونتربريز الا ما عطاوكمش داك الطابلو. داكوغ. مي ديغنييرمون الامتحانات كلهم دابخي ليكسبيريونس كيعطيوكم هذاك الطابلو واضح فيه لاكتيفيتي فيه لا كرياسيون اتسيتيرا. الوغ كتمشيو نتوما تقلبوا على امتى تكريات. اون فوا كتعرفوا امتى تكريات كتكتبوا في لا ريبونس ليكسبيريونس او بيان افي ديكسبيريونس صحيحه عندكم. وخير الكلام ما قل مدى. ما كيبغوش منكم تكتبوا بزاف اون فراز، نو، écrivez seulement facteur de succès l'expérience. صحيحه. تري بيان. كندوزو نقلبوا على لو دوزيام فاكتور دو سوكسي لينوفاسيون. كنقلب انا في لو كا براتيك واش لونتربريز دارت لينوفاسيون، اسكي لا انوفي. الوغ شنو هي لينوفاسيون؟ لينوفاسيون هي التجديد، هي التطوير، طورات نفسها. Il a innové ses produits, il a innové sa manière de travail, il a innové ses services, etc. Parce que le produit qui fait maintenant, ça peut être soit un bien, soit un service. D'accord? إذن يمكن يعطوكم مثلا assurance, donc ce sont des services. يعطوكم banque, يعطوكم مثلا entreprise de transport. Donc ce sont des services. إذن كيف ما كنتكلموا على le produit, كيف ما كنتكلموا على le service. يعني ما كاينش فرق. les mêmes critères. Très bien. L'innovation كنمشي نقلب عليها وبارفو ما كيعطيوهاش لكم ديريكت. كيقولنا بان لونتربريز قدرات يعني في الماضي قدرات انها تجدد لي برودوي، انها تزيد عليهم مثلا تحسينات. وهنا كنهضروا على لا كاليتي، انا غنوصل لكم ليها لا كاليتي. هنا لينوفاسيون ونقدروا نزيدوا عليها هنا مطابقه معاها او قريبه ليها لا كاليتي بلس كاليتي. كاليتي. داكوغ. اذا لينوفاسيون هي التجديد، هي التغيير. parfois سي مثلا غير برودوي سامبل بي اون شونجي لومبالاج وعطيناها واحد الحياه اخرى. داكوغ. درنا ليه لومبالاج شويه الزواق شويه هادي، راه عطيناه راه واحد جديد سامبل. سون بارلي على لينوفاسيون اون تيرم دو تكنولوجي، تقنيه جديده. سي سا شرينا لي لوجيسيال جديد، طورنا الطريقه ديال الخدمه ديالنا. فوالا. مي هادشي اللي كنهضروا عليه عقلوا وتفكروا مزيان. n'oubliez pas que c'est le passé. Ce sont des facteurs de passé qui ramenaient l'entreprise à avoir le succès. إذا ما تجاوبوش ملي كنقولوا لي facteurs de succès ما تجاوبوش بان le chiffre d'affaires de l'entreprise ou bien le nombre de clients. تقدر تكون le nombre de clients ولكن كنا كنهضروا على le passé. دونك اذا انا غنهضر في لا فيديو اللي ماجي على لو دياغنوستيك انترن، وهنا غادي نوضح مزيان. اذا ديما ما تنساوش ليا هنا كنهضروا على لو باسي. هنا لو باسي صافي. لو باسي يعني سكا رامني سكا aider l'entreprise à avoir ce succès là. Alors l'expérience كنقلبوا عليها l'innovation et la qualité كيقول لكم grâce à ces produits de qualité il a pu réaliser. إذا عقلوا على هذه grâce à. إذا grâce à ces produits de qualité il a pu réaliser un chiffre d'affaires de ceci ou de cela. إذا هنا la qualité في هذه الحالة c'est un facteur de succès لأن كنهضروا على le passé. صافي. ندوزو حيت كاينين اشياء اللي نقدروا نستعملوها في فاكتور دو سوكسي الا كانت في لو باسي، ونقدروا نستعملوها في لو دياغنوستيك انترن الا كانت في لو بريزون. ديك الساعه لونتربريز باش كتميز. تري بيان. لا ديفيرسيفيكاسيون
هادو هما الاشياء المهمين اللي كتقلبوا عليهم: l'expérience, l'innovation plus la qualité, la diversification. شنو هي la diversification؟ هي التنويع. تنويع. L'entreprise, il ne commercialise pas ou bien il ne fabrique pas un seul produit mais plusieurs produits ou bien plusieurs services. Donc عندها واحد la diversification, وهذيك la diversification هي parmi les facteurs de succès de l'entreprise. لأن تقدر تخسر مثلا في هذا لو برودوي وتنجح في لو برودوي الاخر، وتنجح في لو برودوي الاخر وتخسر في لو برودوي. اذا كاين كيفاش كتعوض الخساره ديالها من برودوي لبرودوي. ماشي بحال اون انتربريز اللي عندها ان سول برودوي، اون فوا غيجي واحد لو برودوي كونكورون اللي هو قوي عليها، بيان واحد لا سوسيتي اللي هي قويه عليها، صافي il va avoir la chute et par la suite la faillite. Très bien. Donc la diversification du service ou bien la diversification des produits. Très bien. نقلبوا عليهم. Une fois قلنا l'entreprise كدير هاد لو برودوي وهاد لو برودوي وهاد لو برودوي، il s'agit de la diversification. صافي بلا ما نكتبوا حنايا l'entreprise il produit A et B et C. فهمنا بان كدير بزاف ديال لي برودوي وبيا فهمنا بان راه كدير بزاف ديال لي سيرفيس، alors c'est la diversification. automatiquement غتكتبوا un seul mot. الا طلبوا منكم la justification. الا طلبوا لكم la justification à ce moment là كتكتبوا la phrase qui montre que، وغالبا ما كتكون عندكم في لي تيب دو كرواسونس. غنوصلوا ليهم ان شاء الله، حنا غادي ان شاء الله، الله يوفقنا كاملين. الوغ لا كاليتي راه درتها هنايا لا ميم شوز. لا كاليتي غراس، ولكن الا كانت في لو باسي وهي اللي حفزاتنا اننا يكون عندنا سوكسي اي ديفلوبمون اي ريوسيت، que ce soit en termes de chiffre d'affaires, que ce soit en termes de parts de marché, que ce soit en termes de portefeuille client. Très bien. Technologie nouvelle. Grâce à sa technologie nouvelle, ها اشنو دارت؟ إذا technologie nouvelle mais في le passé. هاد لا تكنولوجي نوفيل نقدروا نستعملوها في دوطخ ريبونس، ولكن ما بغيتش نكثر عليكم بزاف. دونك اي حاجه هادو هما لي زيليمون اسونسيال اللي غتقلبوا عليهم. اول حاجه كنقلب عليها عطاوني لي فاكتور دو سوكسي ليكسبيريونس، نمشي نشوف لا كرياسيون. دوزيام لينوفاسيون، واش لونتربريز كدير لينوفاسيون، كتجدد، يعني كدير تجديد لو برودوي او بيان لو سيرفيس. لا ديفيرسيفيكاسيون، شحال عندها من برودوي شحال عندها من سيرفيس، دونك عندها بزاف، دونك il y a la diversification. ها هما 3 ريبونس ساهلين، plus la qualité, plus s'il s'agit d'une technologie nouvelle. Bien sûr, l'innovation, داخله فيها la qualité وداخله فيها la technologie nouvelle. Mais كنجاوبوا بهذه الطريقه: l'expérience, l'innovation, la diversification, la qualité de ses produits ou bien sa technologie nouvelle اللي دارت. D'accord؟ يعني في لو باس. هذا هما لي فاكتور دو سوكسي. ثقوا بيا بانه الا تبعتوا هذه النصائح ما غاديش تغلطوا. داكوغ؟ فوزالي نتوما غتبداو تقلبوا على لا ريبونس، نتوما عارفين في دماغكم لا ريبونس بان ليكسبيريونس لينوفاسيون لا ديفيرسيفيكاسيون، نتوما غتقلبوا عليها وغتبان لكم في لو تكست وغتكتبوها بيان سور. داكوغ؟ alors je vous souhaite une très bonne chance. حاولوا تشوفوا هذا الفيديو، ركزوا معاه، ربطوه مع الفيديو اللي قبل لانه تابع ليه مباشره، بارطاجيوه مع لي زيتوديون ديالكم اللي في نفس النيفو، وكنتمنى ان شاء الله للكل النجاح ان شاء الله، وتفرحونا دي بون نوت. يلا ميرسي افو.